أصدقائي، أحد أهم أسباب الشخير هي النوم على الظهر، ولتجنب ذلك فإن هناك طريقة بسيطة وفعالة جدا، وهي وضع كرة صغيرة عبر خياطتها على قبة البيجامة أو الفانيلا أو القميص. فعند النوم سوف تعيق النوم على الظهر، وبالتالي يكون النوم جانبا على الجنب الأيمن أو الجنب الأيسر، وهذا يمنع الشخير. هذه أحد الحلول البسيطة المبتكرة في هذا المجال. شكرا لكم. تابعونا